وعلاش هاد الدموع؟ هاد الدموع في التقرير وهاد الدموع دركا، وعلاش؟ عشت طفولة صعيبة بزاف. تقدري تحكيها لي؟ أنا انحرمت من با، من أبي. احكي لي كيفاش تحرمتي منه؟ ما عشتش معاه بزاف. وين كان؟ راح في فرنسا وخلاني أنا بالحمل لما كنت بالحمل وهو راح لفرنسا. تما انت كنتي في بطن يمك كي راح هو لفرنسا، صح؟ واش كان يدير؟ يخدم، مش يخدم. كان يخدم. وكي زدتي كان؟ لا. تما كي جيتي للدنيا كان غايب هو. ايه ومن بعد؟ ما نعقلش باللي شت با ولا كبرت معاه ولا حسيت بالحنان تاعه. لا. شحال قعدت؟